المقدمة. يتناول الكتاب القصير التالي جانباً من جوانب الشخصية النبيلة: المعرفة. إن تطبيق الدروس التي تمت مناقشتها سيساعد المسلم على تحقيق الشخصية النبيلة. وفقاً للحديث الموجود في جامع الترمذي رقم 2003، أشار النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم إلى أن أثقل شيء في ميزان يوم القيامة هو الشخصية النبيلة. إنها إحدى صفات النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، والتي أثنى عليها الله تعالى في سورة القلم، الآية 4 من القرآن الكريم: وإنك لعلى خلق عظيم. لذلك فإن من الواجب على جميع المسلمين أن يتعلموا ويعملوا بتعاليم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليصلوا إلى الأخلاق الحميدة. المعرفة. 1. في حديث ورد في صحيح مسلم برقم 6853، نصح النبي محمد صلى الله عليه وسلم بأن من سلك طريقا يلتمس فيه العلم سهل الله تعالى له طريق الجنة. يدل هذا على طريق مادي يسلكه الإنسان في طلب العلم كحضور المحاضرات والدروس، وطريق يلتمس فيه الإنسان العلم دون سفر مادي، وهو يشمل كل أشكال العلم كسماع العلم وقراءته ودراسته وكتابته. والطريق إلى الجنة موانع كثيرة تمنع المسلم من الوصول إليها، ولا يصل الجنة بسلام إلا من علم بها وتغلب عليها. ومن السهل أن نفهم أن الإنسان لا يصل إلى مدينة في الدنيا إلا بعلم موقعها والطريق المؤدي إليها، وبالمثل لا يمكن الوصول إلى الجنة إلا بعلم هذه الأشياء عنها كالطريق المؤدي إليها. وتشمل المعرفة المذكورة المعرفة الدنيوية النافعة، وكذلك المعرفة الدينية، لأن المعرفة الأولى غالباً ما تساعد المرء على البقاء مخلصاً في طاعة الله تعالى. فمثلاً من طلب العلم النافع في الدنيا ليحصل على عمل مشروع، فإنه يكون من السهل عليه أن يتجنب الكسب الحرام، وهذا الموقف يساعده في رحلته إلى الجنة. كما أن طريق الجنة لا يسلكه إلا من تقوى، وهذا يعني تنفيذ أوامر الله تعالى والامتناع عن نواهيه، ومواجهة القدر بالصبر على سنن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فأصل التقوى إذن هو اكتساب العلم والعمل به. سورة فاطر الآية 28: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ولكن المهم أن نلاحظ أن نية المسلم في طلب العلم والعمل به يجب أن تكون مرضاة الله تعالى، فمن طلب العلم الديني لغرض دنيوي كالرياء فقد حذر من النار إذا لم يتب توبة صادقة، وقد حذر من ذلك حديث في سنن ابن ماجه رقم 253. كما يجب على المسلم أن يجتهد في العمل بعلمه، لأن العلم بلا عمل لا قيمة له ولا نفع له، وهذا كمن علم طريق السلامة فلم يسلكه وظل في منطقة مليئة بالمخاطر. ولهذا يمكن تقسيم العلم إلى قسمين: الأول العمل بعلمه مما يؤدي إلى التقوى وزيادة طاعة الله تعالى، والثاني عدم لا عمل بعلمه، وهذا النوع لا يزيد في طاعة الله تعالى بل يزيده غرورا وكبرا، معتقدا أنه أفضل من غيره، مع أنه كالحمار يحمل كتبا لا تنفعه. سورة الجمعة الآية 5: ثم لم يعملوا به كمثل الحمار يحمل أسفارا. والأمر التالي الذي ذكر في الحديث الرئيسي الذي نناقشه هو البركات التي تحصل لمجموعة من المسلمين الذين يدرسون ويتلون القرآن الكريم في المسجد، أي أن السكينة والرحمة ستنزل عليهم وتحفهم الملائكة ويذكرهم الله تعالى في ملائكة للسماء. وهذا يدل على فضل تعلم القرآن الكريم ودراسته. بل إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم صرح في حديث موجود في صحيح البخاري رقم 5027 أن أفضل الناس من تعلم القرآن الكريم وعلمه. ومن المهم أن نلاحظ أن هذا يشمل العمل بتعاليم القرآن الكريم. وهذه المجموعة من الناس مميزة لدرجة أن الله تعالى سيغفر حتى لمن ينضم إليهم عن غير قصد. وقد ثبت ذلك في حديث في صحيح البخاري برقم 6408، ويرجى لمن داوم على هذا العمل أن ينعم بالنعم المذكورة آنفا، وهي السكينة ورحمة الله تعالى في جميع أيامه، ومن نال هذه النعم وجد السكينة والراحة في جميع أمور حياته، وإذا صادفته الصعب خلصته إذا هي للنعمة بسلام.
ويرجى لمن نال صحبة الملائكة في الدنيا أن ينعم بصحبتهم عند الموت وفي الآخرة. سورة انفصلت، الآية 31. يا نحن أولياءكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. المعرفة. 2. أوصى النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2645 أن الله تعالى إذا أراد أن يعطي أحدا خيرا رزقه العلم الشرعي. لا شك أن كل مسلم بغض النظر عن قوة إيمانه يريد الخير في الدنيا والآخرة. ورغم أن العديد من المسلمين يعتقدون خطأ أن الخير الذي يرغبون فيه يكمن في الشهرة والثروة والسلطة والرفقة والوظيفة، فإن هذا الحديث يوضح بوضوح تام أن الخير الحقيقي الدائم يكمن في اكتساب العلم الشرعي والعمل به. ومن المهم أن نلاحظ أن أحد فروع العلم الديني هو العلم الدنيوي المفيد الذي يكسب به المرء رزقا مشروعا من أجل تلبية احتياجاته وضروريات عياله. ورغم أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أشار إلى أين يكمن الخير، إلا أنه من العار أن العديد من المسلمين لا يعطون قيمة كبيرة لهذا. إن المسلمين في أغلب الأحوال لا يسعون إلا إلى تحصيل الحد الأدنى من المعرفة الإسلامية من أجل أداء واجباتهم الإلزامية، ويفشلون في اكتساب المزيد والعمل به، مثل أحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وبدلاً من ذلك يكرسون جهودهم للأشياء الدنيوية، معتقدين أن الخير الحقيقي موجود فيها. يفشل العديد من المسلمين في تقدير أن السلف الصالح اضطروا إلى السفر لأسابيع متتالية فقط لتعلم آية واحدة أو حديث واحد من أحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم، بينما اليوم يمكن للمرء أن يدرس التعاليم الإسلامية دون مغادرة منزله. ومع ذلك يفشل العديد في الاستفادة من هذه النعمة الممنوحة للمسلمين في العصر الحديث. ومن رحمته اللامتناهية لم يشر الله تعالى من خلال نبيه الكريم محمد صلى الله عليه وسلم إلى أين يكمن الخير الحقيقي فحسب، بل وضع هذا الخير أيضا في متناول أيدينا. لا ينبغي للمسلم أن يخدع في الاعتقاد بأن المعرفة الإسلامية توضح فقط كيفية أداء الشعائر وما هو غير قانوني وما هو مشروع. في الواقع يعلم القرآن الناس كيفية تبني الموقف والسلوك الصحيح حتى يستخدموا جميع النعم الدنيوية التي منحت لهم بشكل صحيح حتى يستفيدوا أنفسهم والآخرين في كلا العالمين، وبالتالي تحقيق راحة البال والنجاح في كلا العالمين. الوحيد الذي يمكنه تعليم البشرية هذا هو الذي خلق ويعلم كل شيء ألا وهو الله تعالى. لذلك فإن إعطاء الأولوية لاكتساب المعرفة الدنيوية والعمل بها على المعرفة الدينية ليس من الحكمة. أخبر الله تعالى البشرية عن مكان وجود كنز مدفون أبدي يمكنه حل جميع المشاكل التي قد يواجهونها في كلا العالمين. لكن المسلمين لن يحصلوا على هذا الخير إلا بعد أن يكافحوا للحصول عليه والعمل به، وهذا بدوره سيؤدي إلى السلام والنجاح في كلا العالمين. سورة النحل، الآية 97. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. المعرفة. 3. في حديث ورد في صحيح مسلم برقم 3257 حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم من كثرة السؤال، لأن ذلك يؤدي إلى هلاك الأمم السابقة، بل يجب على المسلمين أن يفعلوا ما أمروا به حسب طاقتهم ويتجنبوا ما نهوا عنه. لا ينبغي للمسلمين أن يتبنوا هذه العقلية، لأن الأشخاص الذين اعتدوا كثرة السؤال كثيرا ما يفشلون في أداء واجباتهم واكتساب المعرفة المفيدة، لأنهم مشغولون بالسؤال والبحث عن معلومات أقل أهمية وأحيانا غير ذات صلة. هذه العقلية يمكن أن تلهم الشخص للجدال والنقاش حول مثل هذه الأنواع من القضايا أيضا. ومن المؤسف أن هذا الموقف منتشر بشكل كبير بين المسلمين اليوم، حيث كثيرا ما يتجادلون حول قضايا غير إلزامية وأقل أهمية، بدلا من التركيز على أداء واجباتهم وتعاليم النبي محمد صلى الله عليه وسلم الراسخة، أي الوفاء بها بكامل آدابها وشروطها. إن المسلم يجب عليه أن يبحث ويستفسر عن المواضيع التي لها علاقة وأهمية في فهم الأمور الدنيوية والدينية، وإلا فإنه سوف يتبع خطى الأشخاص المذكورين في هذا الحديث،
وسوف يجعل حياته أكثر صعوبة. وفيما يتعلق بإيمان المرء، فإن الصلة تتحدد من خلال تحديد ما إذا كان تعلم شيء ما سيزيد من طاعته الصادقة لله تعالى. وإذا لم يكن كذلك، فلا ينبغي له أن يضيع وقته في البحث وتعلم هذه المعرفة. وفيما يتعلق بحياته الدنيوية، فإن الصلة تتحدد من خلال تحديد ما إذا كان تعلم شيء ما سيساعده على أداء واجباته الدنيوية مثل واجباته في العمل. وإذا لم يكن كذلك، فلا ينبغي له أن يضيع وقته في البحث وتعلم هذه المعرفة. وأخيراً، يجب على المرء أن يتأكد من أنه يتجنب العقلية المذكورة في الحديث الرئيسي، وخاصة عندما يدرس التعاليم الإسلامية، حيث يمكن للمرء بسهولة أن يحول ما يجب أن يكون وسيلة للطاعة الصادقة لله تعالى في كل جانب من جوانب حياته إلى دراسات أكاديمية عن الإسلام ليس لها آثر عملية على حياتها وسلوكها. وهذا الموقف الأخير يمكن اتخاذه بسهولة عندما يصر الإنسان على البحث والتعلم عن المعرفة التي لن تزيده إخلاصاً لله تعالى. وهذا من السهل تحديده بأنه المعرفة التي لم يتحدث عنها الله تعالى في القرآن الكريم ولا ما ناقشه النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في أحاديثه. وكل معرفة دينية لم تناقش في هذين المصدرين من مصادر الهداية فهي غير ذات صلة، وبالتالي ليست ضرورية لهداية المرء إلى السلام والنجاح في العالمين. ولو كانت هناك حاجة إليها لكان من الممكن مناقشتها في هذين المصدرين من مصادر الهداية. لذلك فإن أي معرفة دينية متأصلة في هذين المصدرين من مصادر الهداية هي ذات صلة، ويجب البحث عنها والعمل بها، ويجب تجنب كل المعارف الدينية الأخرى. المعرفة 4 في حديث ورد في سنن ابن ماجه رقم 253. حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم من أخذ العلم الشرعي ليظهر به على العلماء أو يجادل الناس أو يلفت الأنظار إليه، فإنه سيذهب إلى النار. ومع أن أساس كل خير في الأمور الدنيوية والدينية هو العلم، إلا أن المسلمين يجب أن يفهموا أن العلم لن ينفعهم إلا إذا صححوا نيتهم أولاً، أي أنهم يجتهدون في الحصول على العلم والعمل به لإرضاء الله تعالى. وكل الأسباب الأخرى لن تؤدي إلا إلى فقدان الثواب وحتى العقاب إذا فشل المسلم في التوبة الصادقة. في الواقع، العلم مثل ماء المطر الذي يسقط على أنواع مختلفة من الأشجار. بعض الأشجار تنمو بهذا الماء من أجل نفع الآخرين مثل شجرة الفاكهة، في حين أن أشجار أخرى تنمو بهذا الماء وتصبح مزعجة للآخرين. على الرغم من أن ماء المطر هو نفسه في كلتا الحالتين، إلا أن النتائج مختلفة جدا. وكذلك العلم الشرعي سواء بالنسبة للناس، ولكن إذا قصد به غير الصحيح فإنه يكون سبب هلاكهم، وإذا قصد به الصحيح فإنه يكون سبب نجاتهم. فليصحح المسلمون نيتهم في كل الأمور، فإنهم سيحاسبون عليها، وقد ثبت ذلك في حديث في صحيح البخاري رقم 1. وليتذكروا أن من أول من يدخل النار عالم لم يأخذ العلم إلا ليظهر به، وقد حذر من ذلك حديث في صحيح مسلم رقم 4923. كما يجب على الإنسان أن يقرن حسن نيته بالعمل بعلمه، فإن العلم بدون عمل لا يكون علما نافعا، بل هو مجرد معلومة. وعدم العمل بعلمه كالطبيب الذي لا يطبق علمه في علاج الناس، وكما أنه لا ينفع نفسه ولا غيره، كذلك لمسلم الذي ملك لعلم للشرع وليطبقه، بل الشبه هذا للشخص بالحمار الذي حمل كتب العلم. سورة 62 سورة الجمعة الآية 5. ثم لم يعملوا به كمثل الحمار يحمل أسفارا. بالإضافة إلى ذلك، فإن من كتم العلم دون سبب صحيح سيلجم بالنار يوم القيامة، وقد تأكد ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2649. لذلك يجب على المسلمين مشاركة المعرفة المفيدة التي اكتسبوها مع الآخرين. ومن الحمق ببساطة عدم القيام بذلك، لأن هذا من الأعمال الصالحة التي ستنال المسلم حتى بعد وفاته. وقد نصح بذلك في حديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 241.
أولئك الذين احتكروا العلم نسيهم التاريخ، ولكن أولئك الذين شاركوه مع الآخرين أصبحوا معروفين كعلماء ومعلمين للبشرية. أخيراً، الغرض من اكتساب المعرفة ليس هزيمة الآخرين في المناظرات. إن واجب المسلم هو تقديم الحقيقة للآخرين بشكل صحيح بأدلة قوية. لم يكلف بمهمة إجبار الناس على قبول الحقيقة من خلال الجدال والمناظرة. هذا الموقف يدفع الناس بعيداً عن الحقيقة. بدلاً من ذلك، يجب على المرء أن يشرح الحقيقة للناس دون جدال، وأن يظهر هذه الحقيقة من خلال العمل بها بنفسه. وهكذا كان السلف الصالح يتصرفون، وهذه الطريقة أكثر فاعلية في توجيه الآخرين إلى الحق. المعرفة 5. في حديث ورد في سنن ابن ماجه رقم 219، نصح النبي محمد صلى الله عليه وسلم بأن تعلم آية من القرآن الكريم أفضل من صلاة 100 ركعة، وأن تعلم موضوع من موضوعات المعرفة الإسلامية حتى لو لم يعمل به أفضل من صلاة 1000 ركعة. إن تعلم الآية يشمل دراستها، والأهم من ذلك تطبيق تعليمها عملياً في حياة المرء. ومن المهم أن نلاحظ أن المسلم لن ينال هذه المكافآت إلا إذا سعى بإخلاص إلى العمل بموضوع المعرفة التي تعلمها وتطبيقها عملياً عندما تتاح له الفرصة. فقط عندما لا يحصل المرء على فرصة للعمل بموضوع المعرفة الإسلامية فإنه ينال مكافأة صلاة 1000 ركعة حتى لو لم يعمل بها بالفعل. وذلك لأن الله تعالى يحكم ويكافئ الناس بناء على نيتهم، وبالتالي سيعطي المكافأة لأولئك الذين يعملون بإخلاص عندما تتاح لهم الفرصة. وهذا ما يؤكده حديث موجود في صحيح البخاري رقم 1. وأخيراً، وكما يشير الحديث الرئيسي قيد المناقشة، فإن اكتساب المعرفة والعمل بها أفضل بكثير من العبادة التطوعية. وذلك لأن غالبية المسلمين لا يفهمون اللغة العربية، وبالتالي هم أقل احتمالاً لتحسين سلوكهم وطاعتهم لله تعالى بطريقة إيجابية، لأنهم لا يفهمون اللغة التي يستخدمونها لعبادة الله تعالى. في حين أن التعلم والعمل بالعلم من المرجح أن يلهم المرء للتغيير للأفضل. وهذا هو السبب في أن بعض المسلمين يقضون عقوداً في أداء العبادة التطوعية، ومع ذلك لا يحسنون سلوكهم تجاه الله تعالى أو الناس على الإطلاق. وهذا ليس أفضل مسار للعمل على الإطلاق. بالإضافة إلى ذلك، لا يمكن للمرء أن يعبد الله تعالى أو يطيعه في أنشطته اليومية أو يؤدي حقوق الناس بشكل صحيح دون معرفة. سيرتكب الشخص الجاهل الذنوب دون أن يدرك ذلك، لأنه لا يدرك الأفعال التي تعتبر ذنوباً. إن الجاهل كثيراً ما يقصر في أداء الأعمال الصالحة بشروطها وآدابها، فيكون كثير من أعماله التطوعية ناقصاً. أما العالم فقد يعمل أعمالاً صالحة أقل لكنه يؤديها على الوجه الصحيح، فينال أجراً أعظم من العابد الجاهل. المعرفة 6. في حديث موجود في كتاب الوعي والإدراك للإمام المنذري رقم 2520، نصح النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بخصائص الشخص السعيد. الخاصية الأولى هي أنه يعمل بعلمه النافع. لا ينفع العلم إلا إذا عمل به، وإلا فهو شيء سيشهد عليه يوم القيامة. إن عدم العمل بعلمه وتوقع الحصول على النجاح هو أحمق مثل من يمتلك خريطة لوجهته المرغوبة ولكنه لا يستخدمها ويظل يأمل في الوصول إلى وجهته بأمان. من الضروري أن يحقق المسلمون كلا الجانبين من المعرفة. الأول هو الحصول عليها من مصدر موثوق، والثاني هو العمل بها بإخلاص لمرضاة الله تعالى. يجب على المسلم أن يجد طريق الجنة ويسلكه للوصول إليها. المعرفة 7. في حديث موجود في كتاب الوعي والإدراك للإمام المنذري رقم 2556، بشر النبي محمد صلى الله عليه وسلم من تحلى بالصفات التالية. الأمر الأخير المذكور في الحديث الرئيسي قيد المناقشة هو أن الشخص للسعيد هو من يعمل وفقا لعلمه. وهذا أمر مهم، لأن تجاهل علم المرء والعمل على عكسه علامة على الجهل العظيم. هذا النوع من المعرفة لا ينفع على الإطلاق. في الواقع لن يشهد على الشخص إلا يوم القيامة.
المعرفة مفيدة فقط عندما يتم العمل بها بشكل صحيح، تماماً مثل الخريطة التي لا تؤدي إلا إلى الوجهة المطلوبة عند استخدامها. الفشل في العمل بالعلم لن يأخذ المرء على طول طريق الجنة، بل سيتركه فقط في الظلام، مشوشاً وضائعاً. المعرفة 8. كانت لدي فكرة أردت أن أشارككم بها. إن كبار الأسرة، وخاصة الوالدين، كثيراً ما يستخدمون عبارة يعتقدون أنها تدل على هدايتهم الصحيحة، وهي الكبار أعلم. ولأكون صادقاً فإن هذه العبارة كانت صحيحة في أيام السلف الصالح، حيث كان الكبار في ذلك الوقت يجتهدون في اكتساب العلم النافع والعمل به. لقد وضعوا جانباً آرائهم وأفكارهم الخاصة، وتبنوا بدلاً من ذلك نصيحة القرآن الكريم وأحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وبسبب جهودهم المخلصة منحهم الله الهداية الصحيحة. سورة العنكبوت الآية 69. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. ولذلك فإن هذه العبارة تنطبق عليهم، وكان الشباب في تلك الأيام يستفيدون إذا عملوا بنصيحة هؤلاء الشيوخ. ولكن للأسف تغيرت الأوقات، ففي هذا العصر لا يطلب أغلب الشيوخ العلم النافع ولا يعملون به، بل إن الأغلبية الساحقة تعمل بممارساتها الثقافية التي لا أساس لها في أغلب الأحوال في التعاليم الإسلامية. فهم ينفرون من العلم النافع ويكتفون بهذه التعاليم المبنية على ممارسات ثقافية مصطنعة. وبسبب هذا الجهل أصبح الشيوخ الآن على حق في بعض الأحيان ومخطئين في أحيان أخرى. ولذلك فإن عبارة الشيوخ أعلم لم تعد تنطبق. ومن المهم أن نلاحظ أن هذا لا يعني أن المسلم يجب أن يتجاهل أو لا يحترم شيوخه، لأن هذا يتناقض تماماً مع تعاليم الإسلام. بل يجب عليه بدلاً من ذلك أن يسعى إلى اكتساب العلم النافع الصحيح، وأن يسمع نصيحة الآخرين بما في ذلك شيوخه، ثم يتخذ الاختيار الذي أشار إليه الإسلام في جميع أموره، حتى لو كان يتناقض مع آراء الآخرين. ولا ينبغي للمسلم أن يتبع شيوخه بشكل أعمى، لأن هذا في أغلب الأحوال سيقوده بعيداً عن تعاليم الإسلام. سورة الأنعام الآية 116. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإنهم إلا يضلون. وهذا أمر ممكن مع احترام الآخرين وخاصة كبار السن، وإذا فعل المسلمون ذلك فربما يأتي يوم تتحقق فيه هذه المقولة مرة أخرى. المعرفة 9. لقد خطرت لي فكرة أردت أن أشارككم بها، وهي أن المسلمين كثيرا ما يشكون من شعورهم بالانفصال عن الله تعالى، رغم أنهم يحضرون المجالس الدينية ويستمعون إلى المحاضرات الدينية. ومن أهم أسباب ذلك أنهم اتخذوا موقفا خاطئا يخالف موقف السلف الصالح، فهم يشاركون في هذه الأنشطة بحثا عن المتعة الحلال، ولا يقصدون طلب العلم النافع والعمل به لزيادة طاعتهم لله تعالى بتنفيذ أوامره واجتناب نواهيه، ومواجهة الاقتراب للصبر الذي يؤدي إلى الاقرب من الله تعالى. وهذا هو موقف السلف الصالح الذين لم يقصدوا إلا القرب من الله تعالى في جميع أنشطتهم. ومن الطرق الجيدة لمعرفة ما إذا كان المرء يتصرف بموقف صحيح أن يراجع نفسه بعد المشاركة في النشاط، فإذا اكتسب علما نافعا أو تذكر علما نافعا يلهمه لزيادة طاعته لله تعالى، فهذا مفيد. فإن لم يحدث ذلك فإما أن يكون في المجلس أو المحاضرة عيب، أو أن يكون المستمع قد عيب في نيته، وفي كلتا الحالتين لم يتحقق الغرض الأساسي من المجلس أو المحاضرة. وينبغي للمسلم أن يتجنب المجالس والمحاضرات التي تركز عليها للتسلية وللترفيه، مثل صدى الصص التي قد تبهر لحاضرين ولكنها لتتضمن دروسا مفيدة، والإيمال لمسلم قربة الله تعالى إلي بحضور المجلس للصحيح بنية صحيحة، وإلا فهو مجرد مشارك في مجالس للتسلية وللترفيه التي لتحسن خلقها ولتزيدها في الطاعة لله تعالى وقربه. المعرفة 10. لقد خطرت لي فكرة أردت أن أشاركها معكم. من المهم أن يفهم المسلمون أن معرفتهم الدنيوية بغض النظر عن مقدار ما يمتلكونه لا تكفي لتحقيق النجاح في حياتهم الدينية.
على الرغم من أن اكتساب المعرفة الدنيوية المفيدة أمر محمود وفقا لتعاليم الإسلام، لأنه وسيلة ممتازة للحصول على رزق مشروع لنفسه ولمن يعيلهم، إلا أنه لا يكفي لتوجيههم بأمان خلال حياتهم الدينية. على سبيل المثال، في معظم الحالات لن تعلم المعرفة الدنيوية شخصاً كيف يسافر بأمان عبر الصعوبة أو الاختبار بطريقة ترضي الله تعالى حتى ينال الثواب في الدنيا والآخرة. لا يمكن للمسلم الذي يمتلك المعرفة الدنيوية فقط أن يعمل بالواجبات الإلزامية والتقاليد التي وضعها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. في الواقع، تمتلك المعرفة الدينية القدرة على توجيه المرء إلى النجاح في العالمين، بينما المعرفة الدنيوية لن تساعد شخصاً إلا في هذا العالم. إن من امتلك المعرفة الدينية سيلتزم بطاعة الله تعالى، مما سيؤدي إلى مثل هذه البركات والنعم التي سيجدها في الدنيا والآخرة. في حين أن المعرفة الدنيوية ستلهم المرء لاستنباط طريقه الخاص في الدين بدلاً من العمل وفقاً لتعاليم المهديين الراشدين أي السلف الصالحين. الدين ليس عن خلق المرء لطريقه الخاص، بل هو ببساطة الالتزام بالتعاليم الإسلامية. لسوء الحظ، فإن العديد من المسلمين الذين يمتلكون المعرفة الدنيوية لا يدركون هذه النقطة المهمة التي تقلل فقط من فرصهم في تحقيق النجاح في العالمين. لذلك، يجب على المسلمين السعي للحصول على المعرفة الدينية والدنيوية المفيدة والعمل بها إذا كانوا يرغبون في النجاح في العالمين. لهذا السبب فإن اكتساب المعرفة المفيدة واجب على جميع المسلمين وفقاً لحديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 224. المعرفة 11. لقد خطرت لي فكرة أردت أن أشارككم بها. فمع أن عدد العلماء والمحاضرين والمواد التعليمية الإسلامية قد زاد مع مرور الوقت، إلا أن قوة المسلمين قد تقلصت. وهناك عوامل عديدة لهذا، ومن أهم هذه الأسباب أن كثيراً من العلماء لم يتبنوا النية الصحيحة عند تعليم الآخرين. فبدلاً من أن يحذوا حذو السلف الصالح في التعليم من أجل الله تعالى فقط، فإنهم يعلمون لأسباب أخرى مثل اكتساب الشهرة والأمور الدنيوية. فمثلاً، كثيراً ما يحرصون على أن يكونوا في دائرة الضوء في التجمعات والمناسبات، ولا يرضون بالمقعد الذي يكون على جانب الطريق، بل يرغبون في المقعد المركزي. وعندما أصبحت نيتهم على هذا النحو، أزال الله تعالى التأثير الإيجابي لخطبهم، وبالتالي فإن تأثيرهم الإيجابي على مستمعيهم ضئيل. وهناك عامل آخر، وهو أن نية المستمعين ليست صحيحة، فهم يحضرون المحاضرات ليس من أجل الله تعالى، ويتغيرون للأفضل بدلاً من ذلك، ويحضرون المحاضرات بحثاً عن النشوة الروحية تماماً مثل الحفلات الموسيقية. إنهم يبحثون عن الترفيه وليس الإصلاح. إنهم يرضون أنفسهم بزعم أنهم يعملون بجد من أجل العمل بالتعاليم الإسلامية بحضور العديد من الفعاليات والتجمعات، ولكن بسبب موقفهم لا يتغيرون للأفضل من خلال العمل بالدروس التي سمعوها. إنهم يعتقدون أن مجرد الاستماع جيد بما يكفي لإرضاء الله تعالى والنجاح. ولهذا السبب يحضر البعض المحاضرات لعقود من الزمن، ولكنهم لا يتغيرون على الإطلاق للأفضل. وأخيراً، فشل العديد من العلماء في العمل بما يبشرون به. على سبيل المثال، يعلمون الآخرين الوحدة وهم منفصلون عن العلماء الآخرين، ويفشلون في مساعدة العلماء والمؤسسات الأخرى في الخير لأنهم يخشون أن ينسوا إذا فعلوا ذلك. إنهم ينصحون الآخرين بالابتعاد عن العالم المادي وهم الأكثر انغماساً فيه. على الرغم من أنهم يزعمون أنهم منفصلون في قلوبهم، وهو في معظم الحالات غير صحيح، إلا أنهم ما زالوا ينحرفون عن تقليد النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، الذي كان أكثر الناس انعزالاً عن هذا العالم ظاهرياً وباطنياً. كان ينبغي لهم أن يظهروا مثالاً عملياً بدلاً من قول شيء وفعل شيء آخر، وهذا ما جعل تعليمهم غير فعالة. المعرفة 12. قرأت مقالاً إخبارياً منذ فترة، أردت أن أتحدث عنه بإيجاز. لقد ذكر المقال كيف أن بعض الناس لا يحققون النجاح إلا بعد أن يصبحوا خبراء في مجالهم.
ومن المهم أن نلاحظ أن الإسلام يعلم المسلمين أنهم لا يحتاجون إلى أن يصبحوا علماء من أجل تحقيق النجاح الحقيقي في العالمين. كل ما يحتاجون إليه هو السعي إلى التعلم والعمل وفقاً للتعاليم البسيطة للإسلام وفقاً لقدراتهم وإمكاناتهم، وهذا يمكن تحقيقه بسهولة من قبل غير العلماء. على سبيل المثال، يمكن للمسلم أن يبدأ بفهم والعمل ب3 آيات من القرآن الكريم والتي سترشده إلى النجاح الأبدي. الأولى هي سورة الطلاق الآية 2: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. وفقاً لهذه الآية، فقد ضمن المسلم الهداية الصحيحة والنجاح في جميع جوانب حياته طالما أنه ينفذ أوامر الله تعالى ويتجنب نواهيه ويواجه القدر بالصبر وفقاً لأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا من شأنه أن يضمن له استخدام النعم التي منحت له بطرق ترضي الله تعالى، مما يؤدي بدوره إلى السلام والنجاح في العالمين. سورة النحل الآية 97: من عمل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. الآية التالية موجودة في سورة البقرة الآية 216: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. تساعد هذه الآية المسلم على التغلب على كل الصعوبات التي قد يواجهها في حياته. يجب على المسلم أن يفهم أن لكل موقف العديد من الحكم المفيدة التي لا تظهر فوراً. يمكن للمرء أن يجد العديد من الأمثلة في حياته عندما كان يعتقد أن شيئاً ما كان جيداً ولكنه انتهى إلى شيء سيء والعكس صحيح. لذلك يجب عليهم تحمل كل صعوبة بصبر من خلال تجنب الشكوى والحفاظ على طاعتهم لله تعالى، مع العلم أن الموقف هو الأفضل لهم حتى لو لم يلاحظوا الحكمة وراء ذلك. الآية الأخيرة موجودة في سورة البقرة الآية 286: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. إن هذه الآية تذكر المسلمين بأنه لا توجد صعوبة أو التزام يجب عليهم القيام به يتجاوز قدرتهم على التحمل أو الوفاء به. هذا الفهم يزيل عدم الصبر ويزيل اليأس عند مواجهة الصعوبات، ويمنح المرء القوة للتغلب على الكسل والقيام بواجباته تجاه الله تعالى والخلق. يعلم الإسلام دروساً بسيطة ولكنها بعيدة المدى يجب على المسلمين دراستها والعمل بها. لكن هذه الدروس لا تتطلب من المرء أن يصبح عالماً من أجل تحقيق نتيجة ناجحة، على عكس العديد من الأشياء الدنيوية التي تتطلب من الشخص أن يصبح خبيراً قبل أن يتمكن من تحقيق النجاح. المعرفة 13 قرأت مقالاً إخبارياً منذ فترة أردت أن أتحدث عنه بإيجاز. وقد ذكر المقال كيف زاد تبادل المعلومات والمعرفة على مر السنين، وخاصة عبر وسائل التواصل الاجتماعي. ورغم أن عدد الدعاة قد زاد مع مرور الوقت وأصبح الوصول إلى المعلومات أسهل، إلا أن قوة المسلمين ضعفت. ومن الأسباب أن العديد من المسلمين تبنوا عقلية أعاقتهم عن التعلم والعمل بالمعرفة الإسلامية. فهم يعتقدون أن مجرد الاستماع إلى المعرفة الإسلامية كاف للنجاح. وهذا فخ من فخاخ الشيطان ويتناقض تماماً مع موقف الصحابة رضي الله عنهم والسلف الصالح. فهم لم يستمعوا إلى المعرفة الدينية فحسب، بل قصدوا ونفذوا هذه النية بالعمل بالمعرفة التي سمعوها. والفشل في التصرف بهذه الطريقة تسبب في ضعف إيمان المسلمين. وهذا هو السبب في أن بعض المسلمين قضوا عقوداً من الزمان يحضرون التجمعات والمحاضرات الدينية، لكنهم لم يتغيروا للأفضل على الإطلاق. إن خطورة هذا الموقف تكمن في أن الناس في نهاية المطاف سوف ينحدرون إلى أسفل باعتقادهم أنهم يستطيعون إعلان الإسلام بلسنتهم فقط دون الحاجة إلى الاستماع أو العمل بالتعاليم الدينية. وسوف يترك المسلمون مع الجهل كدليل لهم والذي لن يؤدي بهم إلا إلى الهلاك. وخلاصة القول إن الغرض من المعرفة الإسلامية ليس تسلية الناس، بل الغرض منها هو إرشاد الناس عملياً عبر جميع المواقف التي يواجهونها في هذا العالم حتى ينالوا راحة البال في هذا العالم والجنة في الآخرة.
ومن يفشل في تطبيق المعرفة التي يستمع إليها لن يحصل على هذا التوجيه الصحيح. ومثالهم كمثل من لديه إرشادات إلى مكان آمن ولكنه يفشل عمليا في اتباع هذه الإرشادات إلى الأمان، أو كالمريض الذي وصف له الدواء ولكنه يفشل في تناول الدواء. يجب تجنب هذا الموقف. سورة الإسراء الآية 82. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. المعرفة 14 قرأت مقالا إخباريا منذ فترة أرضت أن أتحدث عنه بإيجاز. ذكر المقال كيف أن معدلات الزواج في بلد معين كانت تتناقص بمرور الوقت. وادعى الناس أنهم لا يرغبون في تحمل مسؤوليات الزواج. إذا قبل شخص عرض عمل دون معرفة المعلومات المرتبطة به مثل مسؤوليات الوظيفة والراتب وأي تأمين معروض، فسوف يوصف هذا الشخص بأنه مجنون تماما من قبل الآخرين. لن يقبل الشخص الذكي أبدا عرض عمل دون معرفة هذه التفاصيل المهمة. ومع ذلك فإن العديد من الناس يائسون من تحمل واجبات معينة دون امتلاك المعرفة بالمسؤوليات المرتبطة بها. على سبيل المثال، هؤلاء الناس يائسون للزواج، ومع ذلك فهم يمتلكون القليل من المعرفة أو لا يمتلكون أي معرفة بمسؤوليات وواجبات الزوج أو الزوجة وما هي حقوق كل من الزوجين. وهذا هو السبب الرئيسي وراء ارتفاع معدلات الطلاق بين المسلمين بشكل كبير في السنوات الأخيرة. وبالمثل فإن هؤلاء الأشخاص يائسون لإنجاب الأطفال، ومع ذلك فهم يمتلكون القليل من المعرفة أو لا يمتلكون أي معرفة بمسؤوليات تربية الطفل مثل حقوق الوالدين والأطفال. مرة أخرى، هذا هو السبب الرئيسي وراء زيادة عدد الشباب المسلمين في السجون بشكل كبير في السنوات الأخيرة. فالأزواج ينجبون الأطفال لكنهم يفشلون في تربيتهم بالطريقة الصحيحة. كيف يمكنهم ذلك وهم لا يمتلكون المعرفة للقيام بذلك؟ من الأهمية بمكان أن يتعلم المسلمون أولاً ويفهموا مسؤوليات الأشياء التي يرغبون في القيام بها قبل أن يخطوا إلى الموقف، لأنه بدون هذه المعرفة لن يسببوا سوى المتاعب لأنفسهم وللآخرين. وكما أنهم لا يقبلون عرض عمل دون معرفة مسؤولياته، فلا ينبغي لهم أبداً أن يتحملوا واجبات أخرى أصعب من وظيفة دنيوية مثل الزواج دون معرفة المسؤوليات المترتبة عليها. المعرفة 15 لقد قرأت مقالاً إخبارياً منذ فترة أرضت أن أتحدث عنه بإيجاز. لقد تحدث المقال عن بعض الأشخاص الذين سافروا إلى بلد أجنبي وخالفوا قانوناً لم يكونوا على علم به أثناء رحلتهم. من المهم أن نفهم أن العبارة الشهيرة الجهل نعمة ليست صحيحة، خاصة فيما يتعلق بالشؤون الدينية والآخرة. لسوء الحظ، يعتقد بعض المسلمين أنه لمجرد عدم معرفتهم بحكم إسلامي فهم معفون من طاعته وأن الله تعالى لن يحاسبهم عليه. هذا من أسوأ أنواع الجهل، حيث أوضح الله تعالى أنه لا توجد أعذار ويجب على المسلمين تعلم تعاليم الإسلام والعمل بها. في الواقع، أعلن النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أن هذا واجب على جميع المسلمين في حديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 224. إنه فخ الشيطان أن يعتقد المرء أن الجهل عذر مقبول ولا يحتاج إلى اكتساب المعرفة عن الإسلام. فإذا لم تقبل الحكومة هذا العذر فكيف نتوقع من الله تعالى أن يقبله؟ فكما يتوقع من الشخص الذي يتحمل مسؤولية أن يعرف القواعد المرتبطة بها مثل أن يكون سائقاً مرخصاً، فإن من يقبل الإسلام ديناً له مسؤول عن تعلم القواعد المرتبطة به. لذلك يجب على المسلمين تجنب الجهل، لأنه لن ينفعهم في الدنيا ولن ينفعهم في الآخرة. سورة الأنعام الآية 149. كل له عنده الحجة الأقصى. العلم 16. إن من أعظم العوائق التي تمنع الإنسان من الخضوع لطاعة الله تعالى هو الجهل، وقد يقال إنه أصل كل معصية، فمن عرف عواقب المعاصي حق المعرفة لم يقع فيها، وهذا يشير إلى العلم النافع الحقيقي، وهو العلم الذي عمل به، والواقع أن كلا علم لا يعمل به ليس علما نافعا.
ومثل من فعل ذلك في القرآن لكريم كالحمار الذي حمل كتبا من العلم لات نفعه. سورة الجمعة الآية 5. ثم لم يعمل به كمثل الحمار يحمل الأسفار. إن الإنسان الذي يعمل بعلمه نادرا ما يخطئ ويرتكب معاصي متعمدا، بل إن هذا لا يحدث إلا في لحظة جهل ينسى فيها الإنسان العمل بعلمه فيقع في المعصية. وقد أشار النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى خطورة الجهل في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2322، حيث صرح بأن كل شيء في الدنيا ملعون إلا ذكر الله تعالى وما يتصل بهذا الذكر، والعالم وطالب العلم. وهذا يعني أن كل النعم في الدنيا تصبح لعنة على الجاهل لأنه يسيء استخدامها فيرتكب المعاصي. في الواقع يمكن اعتبار الجهل أسوأ عدو للإنسان لأنه يمنعه من حماية نفسه من الأذى والحصول على النفع، وكل هذا لا يمكن تحقيقه إلا من خلال العمل بالعلم. فالجاهل يرتكب المعاصي دون أن يشعر بها. كيف يتجنب الإنسان المعصية إذا لم يعرف ما هي المعصية؟ إن الجهل يوجب إهمال الواجبات، فكيف يؤدي الإنسان واجباته إذا لم يعرف ما هي؟ لذلك فإن الواجب على كل مسلم أن يكتسب من العلم ما يكفيه لأداء جميع الواجبات وتجنب المعصية، وقد ثبت ذلك في حديث في سنن ابن ماجه رقم 224. المعرفة 17. إن الاستماع الصحيح للمعرفة الإسلامية هو السبيل الوحيد الذي يمكن من خلاله الالتزام بتعاليمها بشكل صحيح. ومن المهم أن نفهم الفرق بين السماع والاستماع. فالسمع هو ببساطة إدراك الصوت بعقل المرء حتى لو فشل في فهم الضوضاء. على سبيل المثال، قد يسمع الشخص شخصا يصرخ عليه من مسافة بعيدة ولكنه لن يتمكن من فهم ما يقوله، في حين أن الاستماع يتضمن سماع صوت وفهمه بحيث يتغير سلوك المرء. على سبيل المثال، يعطي الشخص تعليمات لفظية محددة لشخص آخر يستجيب بشكل مناسب بعد سماع وفهم التعليمات. يحتاج المسلمون إلى سماع المعرفة الإسلامية والسعي لفهمها حتى تؤثر على سلوكهم بشكل إيجابي. لسوء الحظ، فشل العديد من المسلمين في العيش على هذا النحو فيما يتعلق بالقرآن الكريم، حيث أنهم جيدون في سماع تلاوة القرآن الكريم لكنهم يفشلون في الاستماع إليه بشكل صحيح مما يعني فهم تعاليمه والعمل بها. وفي الختام فإن مجرد سماع كلام الله تعالى لا يكفي لتحقيق النجاح، بل يجب أن نسعى إلى الاستماع إليه حقيقة. المعرفة 18. لقد خطرت لي فكرة أردت أن أشارككم بها. من المهم للمسلمين الذين يدرسون التعاليم الإسلامية أن يتجنبوا الموقف الذي يمنعهم من الاستفادة من دراستهم، وهذا هو عندما يدرس المرء التعاليم الإسلامية بموقف أكاديمي بحت. والموقف الأكاديمي يلاحظ عند أولئك الذين يسعون إلى المعرفة والبحث الدنيوي إن المعرفة الدنيوية التي يكتسبها هؤلاء الطلاب لا تؤثر على طريقة عيشهم وتفاعلهم مع الله تعالى أو الخلق. إنها دراسة أكاديمية بحتة لا علاقة لها بالحياة اليومية للطالب وسلوكه وموقفه. يمكن أن يحدث هذا أيضاً لطلاب المعرفة الإسلامية. يصبحون مفتونين بالمعرفة التي يكتسبونها لكنهم يفشلون في فهم الدروس والأخلاق وراء المعرفة، وبالتالي تفشل المعرفة في تشكيل شخصيتهم وسلوكهم وحياتهم بطريقة إيجابية، حيث يزيدون من طاعتهم الصادقة لله تعالى والتي تنطوي على الاستخدام للنعم التي منحت لهم بطرق مرضية له، وتفشل معرفتهم في تشجيعهم على الوفاء بحقوق الناس، وأقلها أن يعاملوا الآخرين كما يحب أن يعاملهم الناس. إن تناول الدراسات الإسلامية بطريقة أكاديمية بحتة قد يزيد من علم الإنسان، لكنه لا يصقل شخصيته بطريقة إيجابية، وهذا يجعل المعرفة التي اكتسبها غير مثمرة. سورة الجمعة الآية 5. ثم لم يعملوا به كمثل الحمار يحمل أسفارا. ويجب على الإنسان أن يضع في ذهنه دائما أن غرضه وقصده من دراسة التعاليم الإسلامية ينبغي أن يكون تحسين سلوكه مع الله تعالى ومع الناس، فإذا لم يحدث هذا فإنه ليس على الطريق الصحيح، وبالتالي فهو بعيد عن الهدية للصحيحة.
المعرفة 19. لقد خطرت لي فكرة أرضت أن أشارككم بها. إن العديد من المسلمين اعتدوا على البحث والقراءة والاستماع إلى المعرفة الإسلامية المأخوذة من مصادر أخرى غير القرآن الكريم وأحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إنهم يتصرفون بهذه الطريقة لأنهم يرغبون في تجربة شيء جديد ومختلف، وبالتالي يتصرفون باستخفاف تجاه التعاليم من هذين المصدرين للتوجيه. لكنهم يفشلون في فهم أن مفتاح راحة البال والنجاح في كلا العالمين يكمن في فهم هذين المصدرين للتوجيه والعمل بهما. وهذا ما تشير إليه العديد من الآيات، مثل سورة النحل الآية 89: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. إن هذا التوضيح يشير إلى كل ما يحتاجه الإنسان لكسب السلام والنجاح في العالمين. ومن المؤسف أن العديد من الخطباء المسلمين قد تبنوا هذا الموقف من أجل إرضاء مستمعيهم. فالوقت الذي ينبغي لهم أن يخطبوا فيه مباشرة من المصدرين للهداية مثل خطبة الجمعة يخصصونه لأحداث وقصص غير موثوقة من مصادر بديلة. بالإضافة إلى ذلك، فإن طلب المعرفة من مصادر بديلة قد يؤدي إلى التعلم والعمل على معرفة غير مؤكدة وغير دقيقة، حيث أن العديد من هذه القصص والأحداث المأخوذة من مصادر أخرى ليست موثوقة ومختلقة. والعديد من هذه القصص تتعامل مع معرفة وموضوعات غير ذات صلة لن يتم التشكيك فيها يوم القيامة. علاوة على ذلك، فإن العديد من هذه القصص والأحداث تستند إلى أشياء تتعارض مع التعاليم الإسلامية، ولكن نظراً لأن هذه التناقضات غالباً ما تكون خفية، فإن غالبية المستمعين يتجاهلونها. على سبيل المثال، كثيراً ما تدفع هذه القصص بموضوع الطاعة الكاملة الغير القابلة للشك لمعلمك الروحي، مع أن هذا ليس شيئاً فعله الصحابة رضوان الله عليهم مع بعضهم البعض، حتى في زمن خلفاء الإسلام الراشدين رضوان الله عليهم. في الواقع، هناك العديد من الأحداث الصحيحة والمعروفة التي تحدى فيها الصحابة رضوان الله عليهم منهج الخلفاء الراشدين رضوان الله عليهم باحترام. على سبيل المثال، تحدى عمر بن الخطاب وكثير من الصحابة رضوان الله عليهم باحترام الخليفة الأول في الإسلام أبو بكر الصديق رضوان الله عليه عندما قرر قتال المسلمين الذين رفضوا إخراج الزكاة المفروضة. ومع أن أبو بكر الصديق رضوان الله عليه كان مصيبا في قراره، إلا أن الصحابة الآخرين رضوان الله عليهم لم يتبعوه عمياء، ولكنهم بدلا من ذلك اعترضوا على قراره باحترام حتى أوضح لهم قراره. وقد ورد هذا في حديث موجود في صحيح مسلم رقم 124: إن الطاعة التامة التي لا تقبل الشك لا تكون إلا لله تعالى ورسوله الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. وفي الختام، ينبغي للمسلم أن يفهم أن التعلم والعمل بهما يؤديان إلى السلام والنجاح في العالمين. بل إن المسلم كلما كرس نفسه لهذين المصدرين للهداية، كلما انفتحت أمامه أبواب الحكمة والفهم. لذلك، فلا حاجة إلى البحث عن الهداية الصحيحة والمعرفة الإسلامية من مصادر غير موثوقة وغير موثوقة. هذا كان موقف الصحابة رضي الله عنهم، وهو الطريق الوحيد إلى النجاح. سورة العنكبوت الآية 69: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. المعرفة 20: لقد خطرت لي فكرة أرضت أن أشاركها معكم. إن السعي إلى اكتساب المعرفة الدنيوية أو الدينية التي تساعد المرء على طاعة الله تعالى أمر محمود في الإسلام. ومن المؤسف أن العديد من المجتمعات الإسلامية تفشل في تشجيع أبنائها وخاصة بناتهم على التعليم، حيث يزعمون أنهم سيتزوجون ببساطة وينجبون أطفالاً ويعيشون كربات بيوت. ورغم أنه لا يوجد أي ضرر في أن تختار المرأة أن تكون أماً أو زوجة في المنزل إذا كانت ترغب في ذلك، إلا أن هناك العديد من الفوائد المترتبة على التعليم الدنيوي والتي لا ينبغي إغفالها. إن التعليم الدنيوي مهم لأنه يساعد في تشكيل شخصية المرء، ومن خلاله يتعلم المرء كيف يعمل العالم وكيف يتعامل مع المواقف المختلفة وأنواع الناس.
كل هذه الأشياء تساعد المرأة المسلمة على التعامل مع المواقف المختلفة التي قد تواجهها في الحياة. بالإضافة إلى ذلك، فإن التعليم الدنيوي الذي يؤدي إلى مهنة جيدة يسمح للمرأة المسلمة بأن تكون أكثر انتقائية عند اختيار الزوج، في حين أن المرأة غير المتعلمة سوف يكون لديها دائما حرية اختيار أقل. إن كونها أكثر انتقائية يسمح للمرأة المسلمة باختيار الزوج المناسب وفقا لتعاليم الإسلام والذي سيفي بحقوقها. إن الحصول على تعليم دنيوي يجعل الآخرين يحترمونها أكثر، مثل زوجها. من يحظى بالاحترام أكثر من المؤكد أنه سيعامل بشكل أفضل من قبل الآخرين. أخيراً، تصبح المرأة المسلمة المتعلمة التي لديها مهنة مستقلة مالياً عن جميع الآخرين مثل زوجها. سيؤدي هذا إلى احترام الآخرين لها بشكل أكبر، وسيقلل من فرص تعرضها للظلم من قبل زوجها، حيث أن السبب الرئيسي لإساءة معاملة الزوجة من قبل زوجها هو عندما يعرف أنها تعتمد عليه تماماً. في كثير من الحالات، إذا كان الإساءة شديدة جداً، فمن غير المرجح أن تبتعد المرأة غير المتعلمة عن زوجها المسيء لأنها تعتمد عليه تماماً. قد يرفضها والداها أيضاً، لأنهما لا يستطيعان تحمل تكاليف رعايتها وأطفالها. يحدث هذا غالباً داخل المجتمع الإسلامي، في حين أن المرأة المسلمة إذا تلقت تعليماً فإنها تكون في وضع مالي مناسب لترك زوجها وتوفير احتياجاتها وأطفالها من خلال عملها الخاص. وهذا لا يعني أنها يجب أن تترك زوجها بسبب أمور تافهة، فهذا أمر صبياني وينتقده الإسلام. ولكن هذا يعني أن التعليم الدنيوي يمنح المرأة الحرية المالية، وهو أمر حيوي عندما تواجه صعوبات الزواج مثل الطلاق. هذه فقط بعض الأسباب التي تجعل من الضروري للمسلمين أن يحصلوا على تعليم دنيوي لأنفسهم وتشجيع الجيل القادم على القيام بنفس الشيء. المعرفة 21. لقد خطرت لي فكرة أردت أن أشارككم بها. ففي الآية التالية من القرآن الكريم ينتقد الله تعالى عقلية تبنتها الأمم السابقة وتبنتها الآن الأمة الإسلامية. سورة المؤمنون الآية 53. ولكنهم فرقوا دينهم بينهم شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. إن من يراقب الأمة الإسلامية يجد هذا الموقف بين عدد لا يحصى من المذاهب والفرق، كل منها يعتقد أنه مع الملائكة، وفي كثير من الأحيان ينتقد ويدين الفرق والمذاهب الأخرى، وهم راضون تماما عن تفسيراتهم وفهمهم للإسلام دون أي علامة علال الشك في عقيدتهم. ومن الغريب أن نلاحظ هذا العدد الكبير من المذاهب المختلفة، ومع ذلك فإنهم جميعا على يقين تام من أنهم وحدهم على الطريق الصحيح. ومن الأسباب الرئيسية التي تجعل الناس يتبنون هذا الموقف هو الولاء في غير محله، فبدلا من السير على خطى الصحابة رضي الله عنهم الذين كان ولاؤهم لله تعالى ورسوله الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، وضع الناس من بعدهم ولاءهم لمذه بهم شائخهم فوق كل شيء. وحتى لو شعروا أن المفهوم الإسلامي المأخوذ من مدرسة فكرية أخرى يبدو أكثر دقة، إلا أنهم رفضوه واتبعوا بدلا من ذلك التفسير الذي طرحته مدرستهم الفكرية ببساطة من باب الولاء الأعم. وبما أن الناس ليسوا كاملين، فإن تفسيرهم للتعاليم الإسلامية لن يكون كاملا أبدا. لذلك لا يمكن لأي مدرسة فكرية تعتمد على التفسيرات التي قدمها شيوخها أن تكون كاملة تماما. إن من يكون مخلصا لله تعالى ورسوله الكريم محمد صلى الله عليه وسلم سيدرك هذه الحقيقة، وبالتالي سيقبل أفضل تفسير للتعاليم الإسلامية من أي مدرسة فكرية. يجب على المسلمين تجنب الولاء الأعمى والتبعية العمياء، لأن ذلك قد يؤدي إلى الضلال ويتناقض مع طريق الإسلام. سورة يوسف الآية 108. يقل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. بل يجب على الإنسان أن يحافظ على ولائه لله تعالى ورسوله الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، وذلك بقبول أفضل تفسيرات المعرفة الإسلامية والعمل بها بغض النظر عن من جاءت منه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم أنبيائه ورسله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.